دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت ندير لكم واحد بيتي توتوريال سور كلاس روم، كيفاش نكلي نخدم بلابليكاسيون كلاس روم بالنسبة لي ميتريس لي بارون لي زونفون. دونك لا بروميير شوز كنانستالي هذيك لابليكاسيون ديالي من بلاي ستور ولا من اب ستور. Comme vous voyez ici, l'application est installée. هي هذيك اللي بالفيغ مكتوبه تحت منها كلاسروم. دونك اول حاجه غادي يوصلني واحد لو ميساج في جيمايل. كندخل كندير اكسبتي. ملي كندير اكسبتي اون فوا كندير اكسبتي لانفيتاسيون كندخل لهذيك الكلاس روم اللي انا ديجا تيليشارجي. كنلقى راسي في واحد من هاد لي كلاس اللي كيبانوا لكم اللي انا تانفيتي فيهم. باغ اكزومبل ايسي اون سي ام 2 هيستوار جيو فرونسي تقويم ودعم اكسيتيرا. دونك غادي تدخلوا باغ اكزومبل الفرونسي لا كلاس ديال الفرونسي. هنا غادي يبانوا ليا اون فوا كندخل كاينه هنا فلو. هاد فلو ملي كنكليك عليها كيبانوا لي هنا كاينين كاع لي لوسون لي دوفوار اللي كيكونوا تعطاو ليا. وملي كيكون عطاني شي دوفوار كنلقاه هنا مكتوب حتى فين مكتوبه جروب سكولير سيتاديل. تحت منها كنلقى هادوك لي دوفوار ولا كنلقاه في النوتيفيكاسيون الفوق. وهنا كنقدر ندخل لي كلاس اللي انا بغيت. دونك كتبان هذاك بوطون روج هي اللي كتبين لك ان راه عندك شي حاجه خصك تدخل تشوفها. دونك غادي ندخلوا لهاد لو دوفوار اللي ديجا عندي، كيفاش غادي نخدم لو دوفوار وكيفاش غادي نصيفطوه لا ميتريس ديالنا. دونك لا بروميير شوز كندخل كنبغي نشوف لو دوفوار ديالي. جوفر لو دوفوار كوم سولوي لا. بيان سور va se télécharger un petit peu. ملي كنحلو كنطلع عليه تنقراه تنشوف شنو واش ان دوفوار افير سور لو كايي ولا كلشي كيكون عندك لا ديسكريبسيون شنو طلبات منك لا ميتريس. ابري غادي نصيفط لو دوفوار. هنا ديجا سيتي انفويي. دونك كيفاش كنلقى لو دوفوار؟ ملي كنلقاه غادي تلقى واحد الفلاش. دونك هكا ملي كتحل هذاك لو دوفوار. دونك نعاود نرجع لكم من هنا. فوالا نوف دوفوار كنحل لو دوفوار كنلقى ديريكتومون هنايا عندي لي 3 دوفوار. هذاك لي فوتو اللي ديجا كيبانوا لكم الفوق انا اللي زدتهم. دونك كتلقى هذيك لا بوتيت فلاش اللي تحت كتكليكي عليها. اون فوا كتكليكي على ديك لا فلاش كتلقاو هنايا بزاف ديال الاختيارات. دونك جو بو envoyer le devoir sous forme de photo فيديو ولا فيشي ديجا عندك في الدرايفر ديالك في البورطابل. دونك بزاف ديالها. دونك كتهز تو امبورط هذيك لو فيشي ولا كتاخذ لا فوتو من عند من التليفون ديالك ديال لو دوفوار ديالك. ابري tu vois ici un rendre le devoir. Rendre le devoir ça veut dire كترد le devoir à la maîtresse pour la corriger. Pour le corriger, pardon. Donc je clique sur rendre le devoir. Une fois je clique et télécharge. Explicitement devoir envoyer. Comme vous voyez, ça veut dire la maîtresse وصلها le devoir ديالي. Donc هادي du côté. Donc d'autre côté تقدر عاوتاني le devoir إلا ما بغيتيش تحطوه هكاك ممكن تحطوه sous forme de commentaire. دونك هنايا باغ اكزومبل هنايا عندك لي نوتيفيكاسيون اللي قلت لكم تقدروا تدخلوا هنا كتلقاو كاع لي ميساج كاع لي دوفوار كاع لي لوسون اللي كيتحطوا في لي كلاس كتبداو تلقاوهم هنا. ممكن تدخلوا لهم وحتى لي كومونتير ديال لي ميتريس لا كوريكسيون كلشي كيتلقى في ديك النوتيفيكاسيون. دونك لا دوطخ شوز قلت لو دوفوار ولا لا لوسون جديده ديما كتكون مكتوبه بحال باغ اكزومبل كتبها فين مكتوبه جروب سكولير سيتاديل كتلقى تما حداها مكتوبين لي دوفوار. باغ اكزومبل هنا باغ اكزومبل لا ميم شوز بور لونغلي كتبدا تلقى لي دوفوار اكسيتيرا. دونك لي مات كاع لي ماتيير. وكاين هنايا هاد الترافو كتبان لكم واحد الترافو اللي تحت الا كليكيتي عليها كيطلعوا لك كاع هادوك لي لوسون اللي الا كنتي عادي راه دخلتي لهاداك لا كلاس كاع لي لوسون اللي داروا قبل وكلشي لي كوريكسيون تو اللي من الاول حتى الاخر ما كيتمسحش كيبقى اونغيستري في هذوك لي طراف. دونك تقدر تدخل تشوف لا لوسون وقت ما بغيتي وتجاوب على لي دوفوار وقت ما بغيتي وكترجعهم بهذيك الطريقه اللي قلت لك لا ميتريس ديالك. دونك سي تري فاسيل ا فير. دونك ابري عندنا هنا بارتيسيبون كتشوف لي زيليف اللي داخلين معاك لي زونسينيون اللي كاينين في هذيك لا كلاس. دونك حتى كلاس كتلقى فيها لي زونسينيون ديالها كتلقى فيها لي زيليف ديالها. دونك كتعرف صحابك التلاميذ اللي معاك كلشي اللي معاك في هذيك لا كلاس. دونك هادي دو كوتي. دونك بور باغ اكزومبل لي دوفوار ماشي ديما تحطهم غير في هذيك rendre le devoir تقدر تحطهم في الكومونتير. باغ اكزومبل نجي كليكي سور كومونتير تكتب هنا rendre le devoir اي كتكليكي على هذيك اللي كتبان الفوق بور جواندر وكيطلعوا لك هنا كاع هاد الاختيارات كيفاش بغيتي تصيفط هاد لو دوفوار ديالك. دونك اي تو لو رون تحطو في الكومونتير. دونك لا ميتريس اون فوا كتدخل كيطلع لها داك لو كومونتير ديالك كتشوف لو دوفوار ديالك وكتصيفط لك لا كوريكسيون. هادي دو كوتي. دونك اللي ما بغاش يدير لابليكاسيون ممكن يدخل الكلاس روم من جوجل. دونك تو اكري كلاس روم كوم سا وغادي يطلع لك بيان سور كلاس روم. انا جيت ديجا اوفري
je l'ai déjà ouvert donc غادي نحلو لكم هنايا غادي تشوفوا donc voilà donc غادي نتحلي هذيك l'application ولا هذاك البلاتفورم la plateforme comme ça بحال l'application donc je préfère انكم تانستالو l'application sinon تخدموها كامله ميم شوز كتلقى في لي كلاس فوالا عندك كاع لي كلاس ديالك اللي نتايا انفيتيلك فيهم après tu vas trouver تدخل لا كلاس اللي بغيتي تتلقى هنا ريغاردي باغ اكزومبل هنا عندي سي 6 فيها 0 ستودنت باغ اكزومبل كتدخل هنا باغ اكزومبل هنايا ليستوار جيو فوالا سي ام 2 كتلقى كتبان لك كلشي داكشي اللي كيحطوا لي كومونتير اللي كتقول لا ميتريس دونك عندك تما هذيك ستريم هذيك هي صافي هي فلو كلاس work هي صافي طرافو وعندك people صافي لي بارتيسيبون دونك هنايا الا بغيتي تحط لا ميم شوز كتشوف لو دوفوار ديالك هنا كتقدر تحطو غير كوم كومونتير كتكتب هنايا شنو دوفوار ولا كومونتير شنو بغيتي تكتب ابري كتضيف عليه بعضنا يجي في لو دوفوار كوم ان كومونتير وكنرافقو بهذاك لو دوفوار ديالي لي سو فورم دو فوتو ولا سو فورم دو فيديو ولا سو فورم دان فيشي كيف ما كتشوفوا هنا هذيك هي جواندر كتزيد عليها فيل هذيك فيل سي جواندر c'est-à-dire tu ajoutes un fichier ou bien une photo etc وكيترسل لا ميتريس ديالتك لا ميتريس كتشوفو فاسيلمون وكترد لك bien sûr la réponse directement donc c'est très facile à faire كيبغي غير لا مانيبيولاسيون et bien sûr غادي تتعلمولو فاسيلمون دونك هاد البلاتفورم راه تري فاسيل و سيكوريزي هادشي باش كنفضلو نخدمو بكلاسروم بارابور مع دوطخ بلاتفورم دونك جيسبر تكون لا فيديو مفهومه و تابليكيوها ان شاء الله باذن الله. Merci de votre attention, à la prochaine, Inch'Allah.